الحمد لله وحده والصلاة من لا نبي بعده. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين، ونحن على ذلك لمن الشاهدين. أيها الأصدقاء، هذه حفلتنا ميمونة المباركة أن ألقي أمامكم وخطبة وجيزة حول الموضوع مولد الرسول صلى الله عليه وآله وسلم، انتهازا فرصة غالية. أيها الإخوان، قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: وأما بنعمة ربك فحدث. أيها الأصدقاء، ولد سيدنا لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بشعب بني هاشم بمكة المكرمة في صبيحة يوم الاثنين 12 من ربيع الأول لأول عام من حادث الفيل. أيها الأصدقاء، أبوه سيدنا عبد الله بن عبد المطلب، وقد توفي قبل مولده، وأمه السيدة آمنة بنت وهب، وقد توفيت وهو لم يسلخ 7 من عمره. وسماه جده محمدا صلى الله عليه وآله وسلم، وسمته أمه أحمد. قالت أمه السيدة آمنة بنت وهب: فلما فصل مني خرج معه نورا أضاء به ما بين المشرق والمغرب. أيها الإخوان، قد عمل كما كان يعمل أبناء قومه، فرعى الغنم وقام بخدمة أسرته، وخرج تاجرا مع عمه أبي طالب إلى الشام وهو في 13 من عمره، وشهد حلف الفضول للأمن والسلام وهو ابن 15 سنة. أيها الإخوان، وكان أحسن الناس خلقا، وأصدقهم حديثا، وأعظمهم أمانة، وأبعدهم عن الفواحش والمناكير، وشارك الكثيرين، فتعامل معهم فعرف بلقب الصادق الأمين. أيها الإخوان، قد كان عرب الحواضر يسترضعون أولادهم ويربونهم في البوادي وهوائها الطلق وجوها الصافي، ليتقنوا اللسان العربي الأفصح، ولتقوى أجسامهم وتشتد أعصابهم. أيها الإخوان، كان متوسط القامة، أزهر اللون، أجمل الوجه، حسن الأذن، أجمل الصغر، أسود الشعر، أفسح اللسان، أكرم الناس خلقا. أيها الإخوان، وكيف لا وقد وقال ربه عز وجل عن خلقه: إنك لعلى خلق عظيم. أيها الإخوان، وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن نفسه: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق ومحاسن الأعمال. أيها الإخوان، كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فانقطع إلى ربه منفردا متقربا في غار حراء، فانقطع إلى ربه منقطعا عن الخلق والضلال والإثم والعبودية. أيها الإخوان، فانقطع إلى ربه منقربا في غير حراء. أيها الإخوان، قال أبو سفيان بن ثابت رضي الله عنه عن رسوله صلى الله عليه وآله وسلم: وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. أيها الإخوان، قال أبو سفيان عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: كان يجلو الشك عنا بما يوحى إليه وما يقول، ويهدينا ونخشى فلا ضلالا، وما علينا إلا البلاغ.